السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخواني وأخواتي الكرام. مرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو اليوم إن شاء الله نشوف فيه طريقة تسجيل في الموقع ديال لانابيك بالنسبة للناس اللي جداد اللي ما عمرهم تقيدوا في هذا لو سيت هذا. كما كنعرفوا على لانابيك أنها وسيط ما بين المشغل وما بين الشباب اللي كيقلبوا على خدمة. دونك باش تقلب لك لانابيك على خدمة فضروري خصك تقيد في لو سيت دانترنت اللي غادي نخليه لكم في صندوق الوصف. خصك ضروري دي معك واحد الوثائق من بعد فاش غتقيد في لو سيت باش تفاليدي الانسكريبسيون ديالك، وحتى هذوك الوثائق غنخليو لكم في صندوق الوصف. دونك ملي كتدخلوا للموقع فهذه هي الواجهه ديال الموقع. فكما شرنا في العنوان ديال الفيديو انه من الهاتف، يعني بالنسبه للشباب اللي باغيين يتقيدوا من الهاتف. دونك هنا فاش كتحل الموقع فكتخرج لك هذه الواجهه هذه. دونك هنايا الناس اللي باغيين يتقيدوا بسيان يعني بلاكارت ناسيونال او لا بكارت سيجور بالنسبه للناس الاجانب. دونك هنا كدير النيميرو ديال لاكارت ناسيونال ديالك، يعني يكون صحيح بطبيعه الحال. هاد المعلومات الشباب خصها تكون صحيحه. كونفيرماسيون ديال السيان ديالك، يعني خاصك تدخل النيميرو ديال لاكارت ناسيونال ديالك عاوتاني هنا تكونفيرميه. هنا تختار واحد المود باس وهنايا غادي تكونفيرمي المود باس. فبطبيعه الحال الشباب ان المود باس اللي غتختار فما خاصكش تنسى عليه، يعني حيت غتعاود هو اللي غتبقى تدخل به ديما. دونك هنا لو نون ديالكم اللي هو الكنيه، هنا البرينون اللي هي السميه، هنا واش ماسكولا ولا فيمينا. دونك هنايا سيتوياسيون فاميليال واش سيليباتير ولا ماريي ولا هذا. هنا لا دات نيسونس ديالكم عاوتاني خصها تكون صحيحه. هنايا لادريس ديالكم، فلادريس هو العنوان اللي غيبقاو يعيطوا لكم فيه هاد لانابيك. فضروري خصك دير العنوان ديال الاقامه ديالك، يعني فين كتكون ديما. ضروري ما ديرش عنوان غير اعتباطي ولا غير زعما عشوائي. هنايا بروفانس، هنايا الاخوان بروفانس هي البلاصه اللي محسوبه عليك. فالشباب اللي كيسكن في شي منطقه مثلا اللي في سيدي مومن ولا في عين السبع ولا بالنسبه لكازا اولا في اي مدينه في المغرب، فاللي غادي تحط تقيد فيها واللي عندك فيها العنوان فهي اللي غادي تكونفيرمي فيها الانسكريبسيون ديالك. مثلا حنايا كاينين غنختاروا مثلا كازابلانكا. فكازابلانكا مثلا هنايا سيدي البرنوسي، مثلا هنايا الكومون. فهذا هو الخطا اللي كيديروا الدراري اللي كيتقيدوا من التليفون، هو انه كيجي نيشان كيبغي يتقيد من هنا ما كتعطيش هذا الكومون هذا. يعني من بعد فاش كيعمر المعلومات كاملين كيقولوا ليه ضروري فاش كيدير لانسكريبسيون انه باش يفاليدي كيقول لي ضروري تعمر هنايا البلاصه اللي تابع ليها نتايا في سيدي البرنوسي. دونك هنا الحل اللي كاين الاخوان هو انك تجي لهنا الفوق في هاد 3 بوين وتجي لهنا ودير فيرسيون بور اورديناتور. ضروري دير هادي قبل ما تدير لانسكريبسيون ديالك. دونك غادي نجيو وغادي نعمروا المعلومات اللي شرنا لها في الاول اللي هي السيان كونفيرماسيون سيان. دونك هذا غير وصلت لهذا الخطا هنايا وريتكم المشكله اللي كيوقعوا فيها كاع الدراري. مي حنا هاد الاوبيراسيون ديال فيرسيون اورديناتور خصنا نديروها في الاول فاش يلا غادي نبداو باش ما نطيحوش في هذا المشكل. دونك هنايا غنعمروا سيان عاوتاني لانه كيتعاود لك من جديد الا مشيتي حتى ما درتيهاش في الاول فكتعاود من الاول. هنايا غنعاودوا نديروا العمليه باش تعرفوا بانه هاد الطريقه هذه ديال فيرسيون اورديناتور راها كتحل المشكل اللي كيوقعوا فيه كاع الدراري اللي كيسولوني هذا السؤال هذا. دونك هنايا غادي نديروا لادريس اللي درنا قبيله كازا مثلا سيدي البرنوسي. فاش غنديروا دابا كومون هو غيتحل المشكل. دونك هنايا واش سيدي البرنوسي ولا سيدي مومن، فهادو لي زاجونس اللي انت تابع لهم. فقبل ما تقيد في لو سيت فكتمشي تسول لانابيك اللي حداكم واش انت تابع الا كنتي ساكن في برنوسي واش تابع سيدي برنوسي ولا سيدي مومن. حنا مثلا غنديرو سيدي مومن. دونك هنايا ليميل ديالك غتعمر ليميل. هنايا الكونفيرماسيون ديال ليميل اللي ديالك بطبيعه الحال ليميل راه حنا في واحد الفيديو
شرحنا ليميل بروفيسيونيل كيفاش كيكون، فكيكون فيه السمية والكنية و ارobas gmail.com، او لا ما عطاتك السميه والكنيه فكدير لا دات نيسونس ديالك في جيميل، السميه الكنيه لا دات نيسونس gmail.com. هنايا جي اس ام، فهاد جي اس ام هذا الاخوان ضروري يكون حتى هو صحيح، اللي بطبيعه الحال اللي يكون ديالك انت بيرسونيل، وهذا الا عندك شي نمره اخرى ولا الوالد ديالك ولا مي هاد الاولاني هذا خصو يكون صحيح. دونك انت كتعمر غير جي اس ام الاولى والثانيه حتى هي. هنايا سيتواسيون اكطويل، واش انت خدام او لا، سون امبلوا، افيك امبلوا ولا سون امبلوا. حنا نديرو مثلا سون امبلوا. هنا بطبيعة الحال هادو في سيزيغ فوتر نيميرو لاننا ما عمرناش. هنايا من امتى ونتايا ما خدامش، مثلا اش من شهر، نقولو شهر 4 مثلا، نجيو لهنا نقولو مثلا 2021. دونك انا من امتى ونتايا شوماج. هنايا موبيليتي يعني فين بغيتي تخدم، واش لوكال يعني غير في مثلا في عين السبع، او لا ريجيونال واش في لا ريجيون كامله يعني عين السبع البرنوسي سيدي معروف الى اخره، ناسيونال يعني المغرب كامل، انترناسيونال يعني ليترونجير يعني على برا. فاحنا بطبيعه الحال كنكوشيوهم كاملين يعني باش نوسعوا الدائره ديال البحث ديالنا. هنا اونديكاب، واش عندك شي اونديكاب وي ولا نو؟ كانت وي راه كدير هنايا النوع ديال لونديكاب، كانت نو كتخليها نو. هنايا هاد لابارتي هادي شنو هما لي فورماسيون اللي عندك، يعني لي فورماسيون اولا لي ديبلوم اللي عندك. فهنايا تيب دو ديبلوم، واش باك بلس 2 ولا باك بلس 3 ولا باك بلس 4 ولا كاينين كاملين هنايا، ولا فورماسيون كاليفيونت بالنسبه للناس الدراري ديال السادس ولا ديال الكاتريام ولا ديال نيفو باك، فكلشي كاين هنايا. تكنيسيان سبيسياليزي انجينيور، حنا مثلا غناخدو تكنيسيان سبيسياليزي. هنايا ديبلوم، اش من ديبلوم عندك يعني المجال اللي عندك فيه الدبلوم. فبطبيعة الحال كاينه بزاف ديال المجالات اللي تقدر دير ولا اللي عندك. فغناخدو مثلا كاكزومبل حنا هاد اوتيلغي. هنايا لوبسيون فهاد الدبلوم ديال الاوتيلغي، فبطبيعة الحال هنا كاع لي زوبسيون كاينين. غناخدو مثلا حنا مينتونونس اوتيلغي. هنايا بالنسبة للجروب ديتابليسمون يعني ليطابليسمون اللي قريتي فيها، فكاين هنايا ليديا، كاين ليمسي، كاين يعني لي جيا، بزاف ديال لي زيتابليسمون. حنا مثلا نختارو هنايا اوف بي بي تي مثلا. هنايا ليطابليسمون شمن ايطابليسمون اللي قريتي في لوف بي بي تي، فكاين هنايا مثلا كاملين، كاينه شفشاون، كاينه مراكش، كاين يعني هنا ناخدو مثلا سونتر داكوي كازا. هنايا لاني امتى خديتي الدبلوم مثلا 2021. وانا كومونتير كيما قلت في الكومونتير، الا ما كانتش شي اوبسيون او لا الدبلوم ديالك ما كانش هنايا فكدير هنا في كومونتير. هنايا اجوت اون فورماسيون في حالة الى عندك شي دبلوم واحد اخر، فكديرو حتى هو هنايا. يعني كاع لي ديبلوم اللي عندك كتكتبهم هنا. هنايا فهاد الخانه هادي ديال فهاد الكازي هادي ديال اكسبيريونس، فحتى هي كدير هنا لي زيكسبيريونس اللي عندك اولا التجارب اللي عندك، الخدامي اللي دوزتي، لا دات ديبي هنايا منين بدات ليكسبيريونس ديالك حتى سالات يعني شي سوسيتي. هنايا الا كنتي مازال خدام دابا، هاد الخانه هادي تكوشيها الا كنتي مازال خدام، يعني ما انقطعتيش على الخدمه. فانا الفوق لا دات ديبي ولا دات فان في حالة الا ساليتي ديك الخدمه. هنايا الا كنتي مازال نتا راك خدام. هنا لونتربريز من شركه، لانتيتولي دو بوست شنو كنتي كدير في الشركه، والديسكريبسيون. هنا الديسكريبسيون هما لي طاش اللي كنتي كدير في الشركه مثلا، باش كتزيد الحظوظ ديالك كتقوى، يعني شنو كنتي كدير في ديك الشركه، مثلا جيستيون ستوك، جيستيون برودكسيون الى اخره. دونك كدير داكشي كامل اللي كنتي كدير في هذيك الخدمه. حنا في هذا المثال بطبيعه الحال خدينا مانتونونس ديال لوتيلغي، يعني شنو هما لي طاش اللي كنتي كدير في هذا المانتونونس. هنايا عاوتاني اجوتي اون اوتر اكسبيريونس، بمعنى الى عندك شي شركه واحده اخرى. هنايا الكومبيتونس، هنايا لينغويستيك يعني اللغه. هنا مثلا كتختار عرب، هنايا كتختار النيفو ديالك في هاد العربيه. دونك حنايا بطبيعه الحال لونغ ماتيرنيل. هنا اللغه الفرنسيه
يعني حتى هي كتزيدها مثلا بون ولا كورونت ولا هذا. هنايا لونجلي اولا اي لغة واحدة اخرى عندك، دونك حتى هي كتزيد هنايا. هنايا اجوتي اون لونغ في حالة الى عندك شي لغة واحدة اخرى بالنسبة للدراري اللي كيتكلموا لغات وحدين اخرين. وهنايا البيروتيك، يعني بطبيعة الحال هنايا الوورد الاكسل شنو كتميتريزي هنايا في هاد ديال لوفيس. وهنايا كومبيتونس سبيسيفيك في حالة الى عندك شي ديبلوم واحد اخر، يعني في شي فورماسيون مثلا الناس اللي كيميتريزيو الفوتوشوب، الناس اللي يعني كيديروا فورماسيون في فوتوشوب اولا غير تعلمها اولا عنده يعني ميتريز كيميتريزيها مزيان، فكدير هنا فوتوشوب، كاتيا، لوتوكاد، اي حاجه كتميتريزي شي حاجه سبيسيفيك اللي تقدر تعطي واحد فالور اجوتي لهاد السي في اللي في لانابيك. هنايا بيرمي دو كوندويت، يعني شنو عندك رخصه السياقه، فبطبيعه الحال كتعمر الرخص اللي عندك. هنا اكتيفيتي اكسترا بروفيسيونيل، فهي اللي كنشوفوا في السيفيات الكلاسيكيين اللي هي مثلا فواياج، مثلا سبور، مثلا شي ليكتور، اي حاجه اللي كديرها خارج يعني الخدمه، المواهب ديالك او للوزير. وهنا من بعد ملي كتعمر هادشي كامل فبطبيعة الحال كدير فاليدي. فهنا الا كنتي عمرتي هاد المعلومات فبطبيعة الحال غادي يقول لك راه فوتر انسكريبسيون راه دازت. ما كانش راه كيعطيك الخطأ اللي درتي باش تعاود ترجع ليه وتصحو. دونك هنا اخواني اخواتي الكرام غادي تكون فاليديتي، يعني تقيدتي في لو سيت، وغادي تهز دوك لي بابي اللي قلنا وغاديهم معاك لانابيك وغات تفاليدي معاهم لانسكريبسيون يعني اون جينيرال، يعني غتعطيهم الوريقات اللي غادي نخليو لكم وغادي تقيد في لانابيك. ومن بعد فاش كتجي للدار هنا كدير النيميرو دو سي ان ديالك، المود باس اللي ديجا دخلتي، وكدير اوكي وكتدخل لو سيت. كتولي كطالع هذيك الساعه على لي زوفر دومبلوا اللي غادي نخصو لهم واحد الفيديو جديد على كيفاش غادي تبوستولي لهاد لي زوفر دومبلوا اللي كيكونوا في لانابيك. و الا كان عندكم شي تساؤل ولا شي حاجه خلونا في كومونتير، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، ومع السلامه.